حدري وحدا معلتي كعدة العلنا أفناي خافتنا قراسي غامسنا عدي كي تمكن أياي كي حزن ودنو كي جوكونو قالنو كي تدفر عدد حنو تبلنا حدري تقابلنا نسنة رسعنا سرنا أستمنا تأزاز كينا عبر دابرخا وطنا بزح بدحالفة هندي لعلي تحتي سراوت سلطنا أهادو جمرتي عدم حارال قانش كفلت أور مسرتي أرمي إسرار وعتي كور حيل حدا شالقا كلتا مخدة لحيلي غاتلنا مخدة نحاشا عصر شمونتا قلتش كي عصر تروعتي مغنت غيريا كل لام حارات قال لاماتا تخسي جمرنا يو سألاتي كاملتا تعلم خان لك سألات قعو تفل خان خدخا حدري ترسعو ملاتا بلا همنا نقخو هرسخا موسلني كالذي أمونخو سووه تلعال خد سألا شنف رئيس رؤسهم بولو محاديك يتحلف تبهلا تقنحي حرقوخ كاخده ترفضوك خون موتو لبالات بعاده اللو خاك بالسر دبوت صوتنا حتى كي تجأكنا كي غارب حتى قن قد فرح ويا دي وزاخو رشاو تزعنو تبهلا ترداخو نحشاشوت سلام خونو بتوهالي مسد تروكو بصوت آتو عدي أنالي إذا تبهالنا يو جينا لأوفرنا كحدا حدنا نحل تسوينا كي تحزنا دي كي تخونا قونا هم أنا أخون الله شفن الله وتا وديت سوء بلن كي بكيا عنتا حدرا قال كيدان قبئنا بزل علقويتا أيفت سمخيك آله حدرخا عبره أتا دوا خما قصينا يرؤخوي أتا همي قبره مرر بدبلني ويا تسفاق ورز إدا سعود بره خالقي قد لهوت بحر يمن شكره جن بصاي كي تحزن كي تقيمني حدر قال كيدانا طلمو كي تبلني بسلام كملس كازروح معدو مدرتي مشي من قدو خودو حرام امنني كفصم اقاله كتكلخا تحتن بلا قالنا يرسعو يفصم حميدله أسان بصاي عرف بدي وقتا حدريتي عورخي كتكلخا بوتا دمزقاو ينبرخا زلعلو بيتا حدر بصاي كاتي قادالاي قرماي قدي وقاي ملأختي داسو اتقادالاي ملاتا مكنن عطاي